16 نفس فكره 8. بيقول لي the resistance of galvanometer 18 ohm يبقى RG equal 18. It is joined to a shunt which permits 1 over 10 of the total current to pass through the galvanometer. يبقى الكرنت اللي ماشي في الجالفانوميتر هيبقى 1 over 10 التوتال كرنت. في اي مشكله؟ حلو. بيقول لي calculate the resistance of the shunt يبقى ال RS هتبقى equal IG RG over I minus IG. ايوه، لان هو الكرنت اللي هيمشي في الجالفانوميتر 1 over 10 التوتال. لا كده صح. خلي بالك ان دايما الكرنت اللي في الجالفانوميتر بيبقى اقل من التوتال دائما وابدا، لان التوتال هيخش يتقسم جزء في الجالفانوميتر وجزء في الشنط، تمام؟ فيبقى دايما الجالفانوميتر هو الاقل. ما هو بيقول لي current pass in the galvanometer permits 1 over 10 of the total current to pass in the galvanometer. يبقى 1 over 10 of the total current هو ده اللي ماشي في الجالفانوميتر. بس هنسبستيتيوت يبقى دوت 1 over 10 I times RG اللي هي ب 18 over I minus 1 over 10 I. فديت هتبقى ايكوال هنا بطيخه minus 1 over 10 بطيخه تدينا 9 over 10 بطيخه، ودوت 1 over 10 I times 18. ال I باي باي مع ال I وال10 اللي تحت باي باي مع ال10 اللي تحت، دي هتطلع 2 اوم. طيب هي لو انت عملتي x minus 1 over 10 x دي كأن الكوفيشنت بتاعها كام؟ 1 صح؟ فهتعملي 1 minus 1 over 10 هتديكي 9 over 10 وهتسيبي الاكس، او انك تاخدي الاكس كومن فاكتور فيفضل 1 minus 1 over 10 هتعمليهم هيطلعوا 9 over 10.